تخيل تصحى بعد سنين وتكتشف إنك اشتغلت وتعبت طول الفترة دي كلها، لكن وضعك المالي تقريباً زي ما هو. السؤال هنا، الفلوس راحت فين؟ الحقيقة اللي ناس كتير مش مستعدة تسمعها، المشكلة مش دايماً إنك بتكسب قليل. المشكلة إن الفلوس بتخرج أسرع ما بتدخل وإنت مش واخد بالك، وده أخطر فخ مالي ممكن تعيش فيه. فلوسك لو نايمة بتموت. أغلب الناس فاكرة إن الأمان المالي معناه سيب فلوسك زي ما هي وخلاص، لكن الحقيقة الفلوس اللي ما بتتحركش قيمتها بتتبخر مع الوقت، وأخطر حاجة إن ده بيحصل بهدوء، من غير صوت، من غير إنك تحس. المخ البشري مبرمج إنه يحب الأمان السريع، يعني لما يبقى معاك مبلغ متخزن بتحس براحة نفسية مؤقتة، ده حتى لو الفلوس دي فعلياً مش بتكبر ومش بتفيدك. لكن الناس اللي بتبني ثروة بجد عندها عقلية مختلفة تماماً. هم فاهمين إن الفلوس لازم تتحرك علشان تعيش. وفي واحدة من أقوى الجمل، المال الذي لا يعمل لصاحبه يموت. يعني ببساطة لو فلوسك واقفة مكانها فأنت حرفياً بتخسر جزء منها كل يوم. ودي النقطة اللي معظم الناس بتفشل فيها. النجاح المالي محتاج حاجة صعبة جداً على العقل البشري: تأجيل الراحة. يعني بدل ما تصرف كل اللي معاك علشان تحس بسعادة لحظية، تستحمل شوية دلوقتي علشان تبني مستقبل أقوى بعدين. علم النفس بيسمي ده delayed gratification أو تأجيل المكافأة، ودي من أهم الصفات المشتركة بين الناس الناجحة مالياً. الشخص العادي يقول أعيش اللحظة وخلاص، لكن الشخص الذكي يسأل نفسه إزاي أخلي فلوسي تساعدني بعد سنة وبعد 5 سنين؟ طيب تعمل إيه؟ مش لازم تبدأ بملايين، ابدأ بحاجة صغيرة تشغل الفلوس بدل ما تفضل نايمة. اتعلم مهارة جديدة، تبدأ مشروع بسيط، تستثمر جزء صغير، تبني مصدر دخل إضافي. الفكرة مش حجم الفلوس، الفكرة إنك تتعود تخلي المال يتحرك لصالحك. مش كل فرصة تستاهل فلوسك، ودي من أخطر الحاجات اللي ممكن تدمر أي شخص. ناس كتير أول ما تشوف فرصة فيها ربح سريع تفقد قدرتها على التفكير. واحد يقولك السهم ده هيتضاعف، المشروع ده مضمون، العملة دي هتعمل ثروة، وفجأة العقل مش بيفكر. ليه؟ لأن الطمع بيلعب لعبة خطيرة جدا داخل المخ. أول ما الإنسان يشوف احتمال مكسب سريع، المخ يبدأ يتجاهل الخطر تلقائياً، وده اسمه الانحياز العاطفي. يعني مشاعرك تاخد القرار بدل المنطق. علشان كده واحدة من أهم قواعد النجاح المالي: لو مش فاهم الحاجة ما تحطش فيها فلوسك. ودي قاعدة ناس كتير بتتعلمها بعد الخسارة للأسف. مش عيب إنك تقول أنا مش فاهم، العيب إنك تخاطر بفلوس تعبت فيها في حاجة أنت داخلها علشان الطمع أو خوف يفوتك المكسب. المشكلة مش في الفلوس، المشكلة في العادات، ودي الحقيقة اللي بتوجع ناس كتير. في ناس دخلها كويس جدا لكن آخر الشهر مفلسين. ليه؟ لأن المشكلة مش في الراتب، المشكلة في التسريب اليومي الصغير. مصاريف بسيطة، طلبات كتير، شراء بدون تفكير، حاجات مش مهمة قوي، صرفيات عشوائية. كل مرة تقول دي حاجة صغيرة، لكن الصدمة إيه؟ الحاجات الصغيرة دي مع الوقت بتتحول لوحش بياكل مستقبلك المالي. وعلم النفس كشف حاجة غريبة جدا: العقل البشري بيستهين بالخسائر الصغيرة المتكررة. ليه؟ لأنها مش مؤلمة فورياً. يعني لما تدفع مبلغ صغير المخ ما يعتبرهاش خسارة حقيقية، لكن لما تجمع كل المصاريف الصغيرة دي بعد سنة هتتصدم من الرقم. علشان كده الثروة مش قرار مفاجئ، الثروة عادة يومية. جرب تعمل التحدي ده، راقب كل جنيه بيخرج منك لمدة أسبوع واحد بس. اكتب كل حاجة: القهوة، الأكل، المشاوير، المشتريات الصغيرة، وهتتفاجئ إن جزء ضخم من فلوسك بيضيع في حاجات أنت أصلاً مش فاكرها. الغني الحقيقي مش اللي معاه فلوس كتير، ودي من أكثر الحقائق الصادمة. في ناس دخلها عالي جداً لكن طول الوقت مضغوطين وخايفين، وفي ناس دخلها أقل لكن مرتاحين وعندهم حرية. إيه الفرق؟ الفرق إن الغني الحقيقي مش اللي بيكسب أكتر، الغني الحقيقي اللي فلوسه تقدر تعيشه حتى وهو مش شغال.
يعني يوصل لمرحلة إن الفلوس تشتغل عنده بدل ما هو يفضل طول عمره بيشتغل علشان الفلوس. ودي أعلى مرحلة مالية ممكن توصل لها، إن الفلوس تتحول من وسيلة صرف إلى أداة حرية، حرية وقت، حرية قرار، حرية تعيش من غير خوف دائم من بكرة. وفي نقطة أخطر من كل ده، إن أغلب الناس طول عمرها بتجري ورا زيادة الدخل، لكن عمرها ما اتعلمت إزاي تدير الدخل ده. يعني ممكن شخص مرتبه يزيد كل سنة، لكن ديونه ومصاريفه تزيد أسرع، وكل ما الفلوس تدخل أكتر مستوى الصرف يعلى أكتر. وده فخ نفسي مشهور جدا. المخ أول ما يحس إن فيه فلوس زادت يبدأ يقنعك إنك تستحق تصرف أكتر، موبايل جديد، خروجات أكتر، حاجات أغلى، رفاهيات ما كانتش مهمة أصلا، وفجأة ترجع لنفس النقطة من تاني. علشان كده ناس كتير رغم إن دخلها بيتحسن حياتها المالية بتفضل ثابتة، لأن المشكلة عمرها ما كانت في الرقم اللي بتكسبه بس، المشكلة في طريقة تفكيرك مع الفلوس. الناس اللي بتبني ثروة بجد عندها عادة مختلفة. أول ما الفلوس تدخل بياخدوا جزء منها للمستقبل قبل ما يصرفوا على الحاضر، مش يستنوا آخر الشهر يشوفوا هيتبقى كام، لأ، هم بيقرروا الأول إن جزء من دخلهم ممنوع يتلمس. ودي من أذكى العادات المالية اللي ممكن تبدأ بيها، حتى لو المبلغ صغير، لأن السر الحقيقي مش في قيمة البداية، السر في الاستمرارية. شوية صغيرين كل شهر ممكن بعد سنين يعملوا فرق ضخم جدا. وفي ناس هتقرأ الكلام ده وتقول طب وأنا أعيش إمتى؟ وده سؤال مهم. الفكرة مش إنك تحرم نفسك، الفكرة إنك تبطل تدمر مستقبلك علشان متعة مؤقتة. في فرق كبير بين إنك تستمتع بحياتك بوعي وإنك تهرب من الضغط بالصرف. ودي نقطة ناس كتير مش واخدة بالها منها. في ناس أول ما تتضايق تشتري، أول ما تتوتر تصرف، أول ما تزهق تطلب أكل أو تنزل تشتري أي حاجة. وده اسمه الصرف العاطفي. يعني الفلوس بتخرج علشان تعالج إحساس مؤقت، مش علشان احتياج حقيقي. ومع الوقت العادة دي ممكن تدمر أي خطة مالية. علشان كده الشخص الذكي مالياً مش بس بيتعلم يكسب، هو بيتعلم يتحكم في نفسه، يتحكم في رغباته، في قراراته السريعة، في خوفه وطمعه، في إحساس أنا عايز دلوقتي. لأن أكبر معركة مالية في حياتك مش بينك وبين السوق، هي بينك وبين نفسك. وفي لحظة معينة هتكتشف إن الحرية المالية مش معناها تبقى مليونير. الحرية المالية الحقيقية إنك تبقى مطمن، ما تبقاش مرعوب من أي أزمة، ما تبقاش مضطر تشتغل شغل تكرهه علشان محتاج الفلوس، ما تبقاش عايش طول الوقت تحت ضغط الفواتير والالتزامات. وده مش بيحصل فجأة، بيبدأ بقرار صغير جدا، إنك تبطل تعيش بعشوائية. ابدأ افهم فلوسك رايحة فين، ابدأ اتعلم مهارة تزود قيمتك، ابدأ اقرأ عن الاستثمار، ابدأ حتى بمبلغ صغير. لأن أخطر حاجة ممكن تعملها إنك تفضل مستني الوقت المناسب. الحقيقة الوقت المناسب عمره ما بيجي كامل. الناس الناجحة مالياً بدأت وهي خايفة، بدأت وهي مش عارفة كل حاجة، بدأت بخطوات صغيرة جدا، لكن الفرق إنهم بدأوا. افتكر الجملة دي كويس، إما إنك تتعلم تتحكم في فلوسك أو هتفضل طول عمرك تشتغل علشانها. خلي بالك، الجزء ده هو اللي بيفرق فعلا. اسأل نفسك الأسئلة دي وانت صادق 100%. أنا بعمل إيه كل يوم بيقربني من اللي أنا عايزه؟ إيه عادة واحدة لو سبتها حياتي هتتحسن؟ إيه قرار أنا مأجله بقالي شهور ومحتاج أخده دلوقتي؟ اكتب الإجابات، مش في دماغك، على ورق. اعرف إن التأخير قرار، إنك تقول بعدين، لما الظروف تتحسن، لما أبقى جاهز، ده في حد ذاته قرار. وقرار التأخير بيطلع صورة واحدة، شخص واقف مكانه. الفرق بين شخصين، 2، نفس البلد، نفس الإمكانيات، نفس الوقت، واحد عايش عادي والتاني ناجح وحر. الفرق قرارات يومية صغيرة، انضباط طويل النفس. ولا حد فيهم صحي مليونير، بس واحد فيهم قرر يبقى شخص يستاهل النجاح. رسالة أخيرة ليك، محدش جاي ينقذك، ومحدش هيعيش مكانك، ومحدش هيحاسب غيرك. انت المشروع، وانت المدير، وانت القرار. لو هتغير اتغير دلوقتي، دلوقتي مش بكرة،
مش الأسبوع الجاي. افتكر دايماً، حياتك الحالية هي نتيجة قراراتك القديمة، وحياتك الجاية هتكون نتيجة قراراتك النهاردة. اختار صح، حياتك قرارك انت. الخلاصة: اتعلم مهارة وطور نفسك، واعرف ازاي تكسب فلوس وبس. فكر بطريقة مختلفة، اتحكم في عاداتك، حافظ على اللي بتكسبه، ابني دخل وأمان مالي حقيقي. افهم اللعبة اللي ناس كتير عايشة فيها من غير ما تاخد بالها، لأن الحقيقة المؤلمة ناس كتير تعرف تجيب فلوس، لكن قليل جدا يعرف يحتفظ بيها ويكبرها. وفي الآخر افتكر، الاستثمار الحقيقي مش ضربة حظ، ده رحلة صبر وانضباط وقرارات هادية بتتجمع مع الوقت لحد ما تصنع فرق كبير في حياتك. كل خطوة صغيرة صح النهاردة ممكن تبقى الحرية المالية بكرة.